اقول لك كلمه، واحد بتاع تيك توك او مغني او ممثل او بيعملوا ايه؟ بيروحوا بصوره فنان ومش عارف ايه، صح؟ صح. فين الضابط بقى اللي بيحميك؟ فين الدكتور اللي بيعالجك؟ فين الكلام ده يا جدعان؟ ما بتتكلموش عن الناس دي ليه؟ ما بتتكلموش عن الناس دي ليه؟ فاهم. احنا كل كوره، يلا نروح الكوره ونشجع ونشكل مع بعض وتلقيح على النت وعلى الفيس، واحنا ايه يا عم؟ ده كوره ترفيه. انت بتقعد تتبسط، الفرقه دي تكسب ماشي او فاهم؟ كل المحلات بتقفل عشان تروح للبيوت والقهاوي يتفرجوا يلقحوا على بعض. ده قبل ما الماتش بيبدا بيلقحوا على بعض. انت عايز اكتر من كده؟ تمام. مفيش الكلام ده، ما عادش فيه زي زمان. الكوره دي الرفاهيه، تقعد مع صاحبك تشرب حاجه ساقعه وتتفرج على الماتش، بس ما عادش فيه الكلام ده. انت عندك برضو محمد صلاح برضو رفع راسنا بره. ماشي، محمد صلاح رفع راسنا بره والكلام ده، بيديك فلوس؟ لا مش فلوس، بس حاجه برضو فخر. ماشي، حاجه فخر، ماشي، يا ريت كل اللعيبه تبقى عاملين زيه، بس كله بيجري ورا الفلوس يا صاحبي. كلها بقت دايره بالفلوس، فاهم؟